العصر في عن صلاة الجنازة الغائب على إمام وسيد أهل باكستان، رجل مجاهد عالم فقيه، أسس حركة مليونية في كراتشي والعالم الإسلامي اسمها حركة لبيك يا رسول الله. عندما قامت الرسوم المسيئة للحبيب الأعظم أسس هذه الحركة وانتصر للجناب المحمدي وسير مليونية مظاهرات عبر هذه الأيام السابقة كلها. كان آخر إنجاز له اتصاله بحكومة باكستان من يومين قبل يوم الخميس لطرد السفير الفرنسي من باكستان وتسيير مليونية جديدة للانتصار للنبي المختار، اللهم صل وسلم وبارك عليه. لكنه عاد فجأة وتوفي، ولا يعلم أحد سبب الوفاة المفاجئ للشيخ، إذ أن عمره لم يتجاوز 53. لكنه حتى تعرفوا الجهاد على أصوله مو ضروري بالسيف والترس. هذا الإمام الشيخ كان مقعد عاجز يدير باكستان على مقعده، مثل الشيخ ياسين تبع فلسطين الله يرحمه، أحمد ياسين. الشيخ اسمه بدلك على حبه لآل البيت، اسمه خادم حسين، من جماعة سيدنا الإمام أحمد رضا خان، رجل قل نظيره في وقته. لذلك أنتم مدعوون جميعا لصلاة الجنازة الغائب والترحم على وفاته رحمه الله، ولكم الفخر أنكم صليتم على جنازته ولو غيابيا، فإنه إن شاء الله من المجاهدين بالكلمة. وكم حبس في باكستان فترات طويلة، وخرج وحبس وخرج، وهو ما زال مصرا على كلمته في الرد على الرسوم المسيئة للدنمارك وفرنسا ودول أوروبا. إن كان من معروف نقدمه لهذا النبي الحبيب ولهذا الشيخ الكريم فهو مقاطعة المنتجات الفرنسية والدنماركية التي نشرت هذه الرسوم المسيئة في وقت تخاذل فيه شيوخ العالم عن نصرة النبي الكريم. قام هذا الشيخ بمفرده في حياته بهذه المظاهرات المليونية، وسوف تخرج جنازته بعد صلاة الجمعة اليوم، وستشاهدون عالميا كم من الملايين سيخرجون في جنازة ذلك الشيخ في إسلام أباد ولاهور وكراتشي. نحن مطالبون بالوفاء لأمثال هؤلاء الأئمة الشيوخ، وترك شراء لافاج كيري، شو كمان انت ولورباك، زبدة لورباك، والمنتجات التي مكتوب عليها ماد ان دنمارك، ماد ان فرنسا، وفاء لنبينا عليه الصلاة والسلام. الآن
سنصلي إن شاء الله خلف أخينا الشيخ صالح، وبعده نصلي صلاة الجنازة.